من أديم الأرض من زين التراب إن خلق آدم سوي وزين الصفات الباري سواه معجزة بحكمة وكتاب ونفخ في روحه شرايين الحياة الزمن عنده زمن بهجة وشباب ومسكنه بجنة عدن بحلى الجهات فيها انهار لذيذات وعذاب اثنين من هند دجلة والثاني الفرات وحوى من ضلعه طلعت صاروا اصحاب يمرحون وياكلون الطيبات والله خاطبهم بقوله والخطاب اسمعوني زين احفظوا المفردات كلوا من جنتي ما لذ وطاب إلا هذا شجرة فيها المهلكات الحية غرتهم وعاشوا باكتئاب وشافوا الذلة وجميع السيئات انطردوا من الجنة عاشوا في عذاب ويا جزى العصيان خزي للممات